السلام عليكم زينات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي اتم الصحة والعافيه. جيتكم اليوم بفيديو تاع المشتريات الشهريه، شهر نوفمبر، يعني كاع ال ravitaillement اللي نحتاجها، عجائن، معلبات، بقوليات، يعني كل شيء. كنت تقاسمت معكم الفيديو تاع واش بقى لي من الشهر اللي فات. كاين امور بقات لي وكاين امور زدت شريتها. نبداو مع بعض، بسم الله. لكن قبل هذا حبيباتي، ما تنساوش كي تشوفوا الفيديو ديروا لي j'aime وخلوا لي تعليق شباب كيما نتوما، لاني راني ميته، راني عيانه، vraiment راني عيانه، وحبيت نشري كلش في نهار واحد. ما حبيتش نقسم لكم الفيديو على زوج، حبيت تشوفوا فيديو كامل هكذا باش ما تتخلط لكمش وما تتلف لكمش. بالنسبة لعدد الافراد، احنا رانا عائلة متكونه من 7 افراد وكبار، يعني ما عندناش صغار. ما عنديش مصاريف تاع بنزين، ما عنديش les couches، ما عنديش les cours. والكبار يعني كل واحد اذا كان مدخنين، يعني كل واحد عنده مصروف تاعو الشخصي. هذا مصروف تاع الدار، يعني مصروف تاع العائله، تاع الام تاعي كي يجيها الخلاص تاعها واش تصرف. نبداو على بركة الله بدون اطاله. alors البنات، هنايا جبت fardeau تاع السكر. الشهر اللي فات شريت 5 كيلو، ولكن شفت بلي العائلة تاعنا تستهلك 7 كيلو في الشهر. واش درت؟ شريت fardeau 90,000. القضيان هذا شريته من سوق الجوهره. شريت fardeau ب90,000، رايحة ندي الكمية اللي نحتاجوها في الشهر والباقي نحطو في بيت الخزين هكذا البنات باش تفهموني. السكر هذا ندي واش نحتاج في الشهر والباقي يروح لبيت الخزين حتى نزيد نطم 10 باكيات، من بعد نشري fardeau نخبيه وال10 باكيات هذوك نستعملهم. voilà، نبداو بسم الله. هكا باش تعرفوني كيفاش راح نبدا ندير بيت الخزين تاعي. هذيك 10 كيلو تاع السكر ب90,000، هذا جاني 9000 لل paquet. بيدون زيت، هذيك بيدون تاع الزيت هذا جاني 64,000، 5 لترات ب64,000. الشهر اللي فات شريت زيت اسمها اوليوغ، دارت 63,000. ما صبتهاش هذا الشهر، ما صبتش تاع سيم هذاك تاع 59، فشريت هذه تاع اليو 64,000. بالنسبة للعجائن شريت تاع سيم هادو 5500. جبت 4 سباغيتي، نعمليك 4 سباغيتي 5500 كامل les pâtes تاع سيم يعني. جبت زوج مقارون، هذا ثاني 5500 ال paquet. في الطوابل صبتهم ب6000، يعني انا نمشي ونشوف في طوابل برا في ال marché تاع الطاني صبتهم ب6000، وعند سوق الجوهرة صبتهم 5500. شريت من عند سوق الجوهرة، voilà. شريت كذلك هذا تاع تليتلي كيلو. شفتوني الشهر اللي فات في وسط الشهر شريت وطحت en panne، قلت هاد الخطرة لا لا، نشري les pâtes باش كي نطيح en panne هما اللي رايحين يسلكوني. voilà، شريت كيلو تاع التليتلي. هاد les pâtes تاع اغرودي يديروا 4500. انا موالفه نشريهم في الطوابل، نشريهم ب 5000، نشريهم ال paquet ب 5000. صبتهم عند سوق الجوهرة ب 4500، ويعني رفدوهم كامل. الناس كي تشوف les prix طايحين تروح ترفد السلعة. voilà، هذا واش لحقت في les pâtes. جبت ربعة، جبت هادو les torsades حنايا ناكلوهم غراتان ولا ناكلوهم ب la sauce rouge. يعني راني قلت لكم باش كي نطيح en panne نستعمل les pâtes. voilà، مع دوكا راهو جاي الشتا، هذا ما يليق les pâtes مع la sauce حمراء، وهذا ما كان. هنايا واش جبت ثاني؟ جبت paquet تاع محمصه، paquet محمصه تاع اغروديف ثاني 4500. يعني اغروديف ماهيش نوعية مليحة مليحه، ماهيش vraiment شابه، mais تسلك par rapport le prix تاعها، ça va. هنايا عندي رطل تاع الحميصه هذا تاع بورجو. كما كنتو شفتو في كرتونة رمضان، كنت شاريه رطل خبيته، من بعد كي احتاجيت سلفت من كرتونة رمضان، رايحة نرجع لها ال paquet تاعها، كثر خيرها ساعدتني وسلكتني في وقت الحاجه. راني راح نرجع لها هذا ال paquet تاع الحميصه. على ما اظن دار 25,000 للرطل، 25,000 للرطل، كيلو ب50,000. هاي ليك حميصه تاع بورجو. صبت عندهم الارز الابيض تاع بورجو تاني، هذا دار 20,000 الكيلو. كنت خدمت منه المرة اللي فاتت وعجبني وقررت باش نشري منه وباه ندخلو تاني في الموني تاعي تاع الاسبوع، لاني ما نكذبش عليكم ما خرجتش عليا، راني نصرف 150,000 على الخضرة. ما خرجتش عليا، جبت 3 كيلو رايحة ندخلهم في الموني تاع الاسبوع، هكذا نسلك بهم. voilà نديرو مرة بالخضره مرة بالدجاج مرة كل مرة به. عندكم العدس تاع بورجو تاني، شريت 2 كيلو، هادو كامل من سوق الجوهرة. راهو جاي كيما سونيل غاز، كون رايحين لسونيل غاز راهو تما. شريت كذلك كيلو تاع الحمص، انا مازال لي هذاك اللي ديتو من الكرتون رمضان مازال عندي، دوك لا كان كملت بهذاك راني نزيد نفتح هذا، لا كان هذاك شد لي هذا رايح يروح لبيت الخزين، يعني la fin تاع الشهر كي نجي نحاسب روحي نصيب هذا مازال عندي ما رايحاش نفتحو، رايحة نحطو في كرتونة تاع بيت الخزين. هكذا نبدا نلم بيت الخزين تاعي بشوية بشوية، ومن المصروف تاع الشهر يعني من اللي حيتو بخرلو. هذه هي الملح هذا تاع شمسي يدير 3000 ال paquet، كنت نشري هذاك تاع شطي يدير زوج ب5000، ولكن ماشي مالح. قد اللي ديري في الماكلة تاعك تبقى مسامطه ومسوسه، ما كاش كيما حاجة مليحة. donc جبت 2 كيلو، شفتوا معايا كان باقي لي رطل. درك انايا واش راح ندير، هذا كيلو نخليه للشهر وكيلو نحطو في الكرتونه تاع رمضان والا في بيت الخزين. هي الكرتونه هي بيت الخزين. ال pois cassés، شريت pois cassés كيلو ب30,000، هاي ليك خضرة باينة باللي شابه، هاي ليك pois cassés. هذا الدواء ماشي داخل في العفا، ولكن اللي راهي تشرب في الدواء هذا نقول لك ربي يكون معاك حنونه، حنا غير حنا اللي نفهموا بعضانا. ربي يجيب شفاء لكل واحد راه مريض. شريت البنات الخميره Saf-Instant ب15,500، في طوابل دير 15,000، بقات لي من الشهر اللي فات. الا كان ما وصلتش باش نفتح هذه اكيد رايحة تروح للكرتونه تاع رمضان اللي هي داخله مع بيت الخزين. voilà شريت paquet قهوة اوسكار ب26,000، رايحة نسييها. انا موالفه نخدم بالفاميكو، فاميكو راهي دير 29,000. عفوا البنات، فاميكو راهي دير 29,000 في الحانوت، وفي الطوابل برا موالفه نشريها 27,000. هذا الشهر قررت نشري ماركة واحدة اخرى ونقص في البخي. راني مخلوعه في دارنا كيفاش يشربوا القهوة، والله راني مخلوعه grave. جبت paquet تاع اوسكار وجبت رياضو تاني دارت 26,000 ال paquet. هامنيك جبت شحال، جبت 3 4 5، جبت 5 هادو تاع الشهر اللي على بالي بلي officiel يتفتحوا، وهذا جبتو لكان شفت بلي ما فتحناهمش رايحة يتخبى في كرتونة رمضان. voilà المارغرين راهي دير 20,000، صول ولابيل وماني. شريت هذه سونتيا، هذه صبتها ب15,000 الباطا. جبت 3 les boîtes، وحده نديرها في بيت الخزين والباقي نخليه للاستعمال، ندير بها البيشاميل، ندهن بها، ولا كان احتاجيت باش ندير كاطو رايحة نسييها. ما انا الكاطو ما نديروش بالزبده وخلاص، ولكن je suis sûre بلي ما رايحاش ندير الكاطو بها. donc لا كان بقات لي نخلي وحده les tartines ووحده للبيشاميل، هذه هي، ووحده الا كان عجبتني نخبي وحده في بيت الخزين. كي نقول لكم بيت الخزين عرفوا بلي كارطون رمضان داخله مع بيت الخزين هكذا البنات. alors شريت confiture تاع الفريزه، هذه خويا هو اللي demandاها لي، جبت له وحده 14,000، هاي ليك. جبت زوج باكيات تاع لاتاي، واحد لينا للشهر هاو مازال عندي، وواحد نخبيه في الكرتونه تاع رمضان اذا حيانا ربي. جبت هذا فتات الطون، صبتها ب 18500. جبت تاع الزيت، هادو رايحة نخبيهم رمضان اذا حيانا ربي. نبدا ندير هكذا بالزوج بالزوج حتى نطم. حنايا عندنا كل يوم نفتحوا وحده نديروها مع la salade. صبتو bon prix و la date de péremption تاعو مازالها بعيده، شريت زوج هكذا 18500. ثلاثة طوماطيش صبت هذه تاع سيم، عندهم تاني في سوق الجوهرة. شريت وحده تاع كي 780 غرام ب24000. هذه مركز الطماطم، حبيت نجربها لاني المرة اللي فاتت شفتوني شريت la Théloise، هذيك vraiment la couleur تاعها شابه mais ما عجبتنيش في البنه، فيها ريحه بزاف قاصحة. هذه الهريسه، عندي خويا ياكل بزاف الهريسه، شريت هذه رايحة نقسمها في des boîtes صغار وكل مرة نفتح له وحده. voilà بنات، هذا القريان كامل اللي راكم تشوفوا فيه عند سوق الجوهرة طاح لي 712500. دقيقة نجيب لكم la facture ونجي. voilà البنات، هاي ليك la facture سوق الجوهرة. هنايا ما راهوش حاط، ما راهوش مسيزي الاسم تاع السلع، c'est pour ça ما عطيتكمش juste les prix، غير اللي شفيت عليهم برك. ولكن كيما راكم تشوفوا اسماء السلع راهي عبارة على ارقام، و les prix راهم هنا، هام ليك les prix تاع chaque unité، وهنا le montant تاع شحال ديت من وحده. le prix هاوليك، هاي ليك 712500، هذه تاع سوق الجوهرة. نحو منها هذا الزيت، هذا الزيت شريتها من عند les grossistes اللي في الدلالة تاع الاربعة. دركا رايحة نفتح معاكم واش شريت من عند، دوكا نفتح معكم واش شريت من عند les grossistes نتاع دلالة تاع الاربعة. نطلع شوية ال support هكذا باش تبان لكم مليح. alors البنات، كنت وريت لكم في الفيديو تاع المشتريات اللي بقات لي من الشهر اللي فات paquet تاع طعام، هذاك رايح يروح لبيت الخزين. وراني شريت هادو هنايا 5 كيلو هكذا، 5 كيلو ندير كل سمانه ندير لها كيلو تاع الطعام تاعها، وواحد نخبيه مع اللي راهو باقي لي من الشهر هذا. هكا يولو عندي زوج باكيات تاع طعام في بيت الخزين. هذا الطعام شريته من عند ال grossiste، دار 10000 الكيلو، وهو كان يبيع فيه 9000. voilà شريت sucre glace، هذا رايحة نديرو في الكرتونه تاع رمضان باش نقارديه احيانا ربي للكاطو تاع العيد، يعني نطام منا ومنا، نشري للمالح وللحلو. هذه باطا تاع السمن، هذه 25000 تاع الرطل، هاي ليك 500 غرام، شريتها 25000. هذا ال grossiste يبيع دوزان تاع الكاطو في الزنقة هذيك كيما الطبيب بوسحاقي بكري. شريت 10000 تاع فلفل الكحل و10000 تاع الكمون، هادو عند الملياني في الاربعة، ما كاش اللي ما يعرفوش يبيع الاعشاب. هادوما اللي راح نوريكم دركا شريتهم من عند grossiste في الدلالة. هذا الخل 5000 بذوق الليمون، هذا جاني يشبه لهذاك الخل تاع الدكاني اللي وريته لكم، عنده كوشباب و le prix تاعو raisonnable 5000 للقرعه. وشريت من عنده رطل تاع الحميصه، ماشي رطل، 400 غرام، هذا دار 16000. ما زدتش صبت هذيك واسمها الكارانطيطه اللي كنت شريتها ب10000، ما صبتش منها، donc شريت من هذه. وهذه اللوبيا شريت كيلو، هاوليك يجي. يجوا هكذا، يجوا برطل 24,000 ال paquet، صافي طاحت لي 48,000 في الكيلو. عندي هذا العدس الاحمر شريت كيلو 22,000. وهذوما في 5 يجيو 5,000. La levure chimique. Voilà البنات، هادو هما المشتريات تاوعي، كانوا هادو المشتريات الاساسية تاع الشهر اللي نحتاجوهم، يحتاجهم كل بيت جزائري. ما فيش الكماليات، ما فيش الفرامج، ما فيش المايونيز، ما فيش les sauces، ما فيه والو. القضيان هذا جاني مليون وزدت شوية، normalement كان عندي شوية صرف زدتو عليه. ان شاء الله ربي يطلح البركة، ان شاء الله ربي يقدرنا باه ما نديروش الدين. انا هذا هو الهدف تاعي، اني ما نديرش الدين. ماشي معناتها كي نشرو هكذا لازم ناكلو كلش، نحاولوا كيفاش نوفرو، نحاولوا كيفاش نفضلو ونمشو قيسنا قيس رواحنا. كانت هذا الفيديو تاع المشتريات الخاصة بالمواد الغذائية. مازال عندي فيديو خاص بالأدوات التنظيف، مواد التنظيف وال cosmétique. هذاك رايحة نخرج ان شاء الله نزيد نشريهم وندير لكم فيديو، نوريكم كامل واش شريت فيه وشحال جاني القضيان. هذه هي حبيباتي. اللحوم كذلك رايحة نخصص نهار نشري فيه اللحوم ونشارك معكم كل شيء بالتفصيل. كان هذا الفيديو تاع نهار اليوم. نقول لكم حبيباتي ان شاء الله يكون عجبكم، ادعموني ب like وتعليق شباب وبارطاجيوه مع صحاباتكم ولا وريوا قناتي لصحاباتكم هكذا باش تكبر اللمة وتعمل فايده. في النهاية قليل الا نقول لكم احبكم في الله، دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.